ازاي اخلي كلبي ينفذ الاوامر بسرعه ويسمع الكلام. تابع معانا الفيديو. اولا كده لازم تبقى عارف ان الامر اللي انت بتدرب عليه الكلب ايا كان بقى ست جامب نو امر المنع ايا كان، لازم تبقى عارف ان الامر ده جديد عن الكلب، لسه اول مره يسمع الامر ده، فطبيعي مش هينفذ الكلام من اول مره. تمام. لما يكون لسه حاجه جديده عليه لازم تصبر عليه، لان هو مش هينفذ الكلام من اول مره، بس بالتكرار ومع الوقت هيفهم وهيعقل وهيفهم ان ده امر لازم يتنفذ. تمام. فاول ما تدي امر للكلب ما تستنظرش ان هو ينفذ على طول، لازم تستنى شويه عشان هو لسه الامر جديد عليه. تالت حاجه ممكن الكلب بتاعك ما يسمعش كلامك بسببها اختلاف الامر. يعني ايه؟ دلوقتي انت دربت الكلب على الامر ست، لازم من الاول تبقى عارف لا تدربه على ست لا اقعد. ما ينفعش تبقى الاتنين. في ناس تدرب الكلب بتاعها تقول له ست، خلاص انت عرفته امر ست، تيجي تقول له اقعد ما يقعدش. هو مش فاهم، هو اتدرب على امر ست. فانت لازم تبقى عارف في الاول انت هتدربه ست ولا هتدربه اقعد. ما ينفعش الاتنين، لازم تديله كلمة واحدة بس يكون فاهمها، اقعد او ست. بتختار انت اي حاجة منهم وبتمشي معاه عليه. ما ينفعش تبقى اختلاف الامر معاك يبقى كذا مرة عشان هو مش يبقى فاهم. تمام. تالت حاجة ممكن رابع حاجة ممكن الكلب بتاعك ما يسمعش الكلام بسببها، ممكن ان هو يكون ذكر يعني في الكلاب، فدي حاجة. تمام. الكلاب لما بتكون ذكور بتبقى حابة ان هي تفرض شخصيتها على صاحبها. يعني ممكن مثلا انت تديله الامر ما ينفذوش، ويكون عارف الامر وحافظ الامر وعارف انت قصدك ايه وما ينفذوش. تمام. لان الذكوره بيبقوا حابين ان هم يفرضوا شخصيتهم، بالذات لو كلب بيتبول او روت او الكلاب اللي هي اصلا عنيده، فبتحاول تفرض شخصيتها عليك. تمام. دي بقى عشان تعالجها ازاي؟ لازم تبقى هو جعان عشان تدربه، زي ما قلت في حلقات كتير قبل كده، تقدر ترجع لورا وتشوف كل ده. عشان تدربه لازم تكون مجوعه، لان هو جعان كل تفكيره ياكل الاكل اللي في ايدك، فعشان هو سبيل انه ياخد الاكل اللي في ايدك انت محتاج انه يعمل امر، فهو هينفذه عشان خاطر الاكل اللي في ايدك. فلو هو عنيد معاك الكلب بتاعك لازم تبقى مجوعه ويكون في ايدك الاكل اللي هو بيحبه، هو ساعتها هينفذ على طول. تمام. ازاي بقى تخلي الكلب يسمع الكلام؟ تمام. تخلي الكلب يسمع الكلام ازاي؟ كده احنا قلنا الكلب ممكن ما يسمعش الكلام ليه. نخلي الكلب ليه يسمع الكلام ازاي؟ دلوقتي انت مربي الكلب عارف هو بيحب ايه، فعشان يسمع كلامك تجيب له الحاجه اللي هو بيحبها. يعني مثلا هو بيحب الدراي فود، تجيب دراي فود تدوقه واحده ياكلها، فكده هو جعان وعايز ياكل، فتبقى ماسك الاكل في ايدك وتقول له امر ينفذه. اول ما ينفذ تديله مكافأة، مش لازم تروح تشتري مكافآت غالية، اللي هو بيحبه هاتهوله بس. لو بيحب لعبة هاتهاله، يحب كورة هاتهاله، يحب دراي فود هاتله، فراخ هاتله، عظم هاتله، لو بيحب خشب هاتله. تمام. فلازم مش شرط تروح تكلف نفسك، بس الشرط ان انت يبقى معاك حاجة الكلب بيحبها، يكون كل تركيزه على ايدك. تديله الامر، تكون كلمة برضو ست او اقعد، تديله امر اقعد يقعد، تروح مكافئه على طول. لازم تديله مكافأة على طول. ليه تديله مكافأة على طول؟ عشان يبقى عارف ان هو عمل حاجة صح وانت فرحت منها، والدليل على ان انت فرحت ان انت كافئته، فكده ساعتها يبقى فرحان هو كمان، ويبقى بينفذ الاوامر وهو فرحان من غير اي عنف. الحاجة الخامسة اللي ممكن تخلي الكلب بتاعك ما يسمعش الكلام، طريقتك في التدريب. انت ممكن تتفرج على فيديو للتدريب، ترجع انت تعمل بطريقة غير اللي في الفيديو، الكلب ما يسمعش الكلام. هي رقم واحد في التدريب. انت ممكن تتعامل مع الكلب بعنف شوية او بنرفزة شوية او بمضايقة شوية، فالكلب بالتالي مش هيسمع الكلام، ولو سمع الكلام مش هينفذ زي ما انت عايز. يعني الطريقة اللي هو اقعد ما يقعدش تروح ضربه او تروح مزعقله او تتنرفز عليه، فدي حاجة غلط. عشان تدرب كلب لازم تكون صبور جدا، لان الكلب اول مرة يسمع الاسم ده فمش فاهم انت قصدك ايه. تمام. حاجة ممكن تخلي الكلب ما يسمعش الكلام، ان انت تقعد وقت طويل في التدريب. ما ينفعش تقعد ساعة، ما ينفعش تقعد نص ساعة، ما ينفعش تقعد يعني بكبيرك تلت ساعة، ربع ساعة بالكتير. تكون مرة في اليوم او مرتين في اليوم، ويكون الكلب جعان معاد حط الاكل للكلب، تعمل معاه مرة كده ربع ساعة فقط.
وما ينفعش تدول الاوامر كلها مره واحده. ما ينفعش ست وجامب وكم، لا، هي امر واحد بس تعلمهوله ويبقى تمام فيه، تروح جايب امر تاني. مش هينفع الاوامر كلها مره واحده. تمام كده عرفنا كل حاجه كان ممكن ما يسمعش كلامك عشانها وممكن يسمع كلامك عشانها. تمام. لو عجبك الحلقه ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس، تضغط لايك وتعمل شير عشان كل يستفيد. تعالى على الانستا.